السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم عصير ديال البربة اللي كيجي أكثر من رائع، وبالإضافة أن له فوائد كثيرة بزاف. إذا ما غاديش نطول عليكم، نخليكم مع الطريقة والمقادير. غنحتاجو الحبة ديال البربة كبيرة، وغادي نحتاجو حبة ديال الليمون، وغنديرو معاه دانون باش يحيد لينا ديك المذاق اللي كيكون في دانون في البربة. دابا غنبدا نقشر معكم البربة. انا البربة هنايا سلقتها. نجيبو الكاس ديال العصير، كنحطو فيه البربه ديالنا اللي قطعناها، كنزيدو عليها واحد شوية د الماء، من بعد كنجيبو الليمون ديالنا، وكنقسمو نحيدو ليها اللب. صافي دابا كنضيفو الياغورت، السكر حسب المذاق. انا غنضيف 2 معالق حتى من بعد ندوق نشوف واش كافي ولا لا. صافي دابا غندور مولينيكس. هنايا من بعد ما طحنته كنشوف العصير ديالي الا جاني خاطر بزاف كنعاود نزيد مليها شوية ديال الماء. انا زدت غير واحد شوية، نتوما على حسب كيف بغيتوه، واش بغيتوه يجيكم خفيف بزاف ولا يجي خاطر، على حسب كيف بغيتوه. هنايا وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير، كيجي اكثر من رائع الصراحة. واللي مزيان في هذا العصير ديال البربه ان له فوائد كثيرة بزاف، احسن من كاع العصيرات الاخرين.